كامل يقولوا لي هنا راكي اختنا. قالت لي مول الرجاجيل. صحة ايمن خويا، صحة ناس بسكرة، الدقلة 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 الدقلة، تمر تمر تمر، تحية بسكرة. وهذه احلى زغروته من عند هنا بيوتي بسكرة، ويعطيه واه حبي بسكرة تدبر، هذا jamais تعطل. اي ايمن، هاو ياسين وين راك؟ ها ياسين، دراهمك كملوا ولا التمر مازال ما تباعش؟ ولا التمر مازال ما يتباع؟ صح ايمن خويا، الله يقويهم عليك. ايمن ميليسا اختي، الله يقويهم عليك. ماما ماما. الله يقويهم عليك. هكاك رشوني رشوني، نبغي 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 نبغي. merci merci. دخل بسكرة تاني، راه بالورود بسكرة، وقيلا كان طاري مبلوكيا. والله لا موالف يكبر بيا خويا. تحية بسكرة. شوفوا شوفوا بسكرة، غير راه غير بسكرة تضرب، راه غير ايمن وياسين، راهي غير بسكرة تدمر. شوفوا ناس بسكرة، الله الله يبقى. انا نبغي اللي يكبر بيا، انا نقول لكم، انا نشوفوا انا من الناس الانسان اللي يكبر بيا. عندي واحد زوج les abonnés، واحد زوج خواتات، اقسم لكم بالله شراو لي واحد ال cadeau ماما ماما فايت 200 اورو. كي يلحقني نوريه لكم، ما نعيش روحي فاني خبطوا بالعين وما يلحقنيش، وكان انا فمي سابقني. جيبها بروسه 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 وليدي. ندير هكا. صح عارف، غير خلي بويك يروح يديك عند الكوافير يجز لك داك الشعر. كوا قلت لي ها نفسي ما توديش فيه.